ويا ويلك لو قربت ناحيتي. ده خطبت يا بيت، خطبت غصب عنك وابوكي موافق. بس انا بقى مش موافقه. روح شوف لك جوازه على قدك يا شاطر، وان كان مش عاجبك انت عارف هتعمل ايه. هعمل ايه؟ تشرب من البحر يا روح. مولد وصاحبه غايب في رمضان على الحياه. رمضان يقربنا.